هاي صح شريبتك يا مرشد. صح شريب. اي كاستي. صح شريبتك حنيف، كويس. شنو مرشد؟ casque بتاع موتور هذيك؟ لا، شنو casque نتاع موتور؟ هذه تو casque نتاع موتور. هذه يا سيدي اختراع قوي برشا، هذه ما تسمى بالكمامه. تعرفش علاش جبت؟ علاش؟ هذه يا سيدي باش نحطها لك على جرحتك بالحق، باش كي تجي تبيع الخضره، فهمت، ما تقدمش العباد في الباقي. لا مستانس انت تجي تقضي من عندي باش نقد مكانها. تو هي معناها وخذيته الكلب بتاع حمادي هبه. شكون؟ حمادي هبه. حمادي هبه خو دلندا لبه. خو جعفر الشرك. اي هذاك هو. والله كركرك خذيت caniche وضامر. caniche؟ هب هب. caniche يا ودي caniche، بصراحة تبقى جمعة تلوج على فمه باش توكلوا. en plus يا خويا العباد الكل ولات بالكانيشات تقول سيارات شعبية، شو الغرام هذا؟ ملا ال pitbull 4x4 تيما كلهم كلاب، حاشا قهوة جلول. اما ياكل. شنو ياكل؟ يعلف يا ولدي. تعرف نبداو ب l'entrée، عندك يا اما سلطة مشوية يا اما سلطة خس يا اما بريكه بعظمتين. هي وال suite؟ ال suite، نجيو لل suite، عندك مكرونه بالصلصه، عندك دجاج بالفريت، عندك لازانيا، وخاصة وديما لازانيا. بالبونو مالا 100%. اي بالبونو، اي بالبونو. مشيت مرة اللوندرا باش نعمل قهوه، دخلت القهوة مخك يقف. عليه؟ tellement نظافة هكا. فركزت وين نقعد ما لقيتش بلاصه، نلقى هكا coin مقصورة ظريفه، دخلت une demi-heure وانا نستنى، ما جاني حتى حد. تلقاهم يكركروا. لا لا، ما يكركروش في لندرا، مش كيما هون. bon مشيت قلت له monsieur s'il vous plaît، عندي نص ساعة وانا نستنى في قهوه. قال لي sorry، قل لي وين قاعد حتى نجيب لك قهوتك. يعطيه الصح. قلت له غاديك المقصورة هذيك. eh ben مات عليا بالضحك. عليه؟ على خاطر قال لي هذيك toilette monsieur ماهيش مقصوره. تصور كان سي جلول يجيوها جماعة المراقبة الصحيه. يسكروا له القهوة tout le temps. سليمه، جماعة المراقبة الصحية كانوا يمشيو لندرا تتقطع خبزتهم. عليه؟ ما عندهمش خبز في لندرا؟ mais non، خاطر ما يلقاوش ما يراقبوا، الدنيا الكل نظيفة هكا تعمل. مش كيفكم انتم هنايا. عزة كان ترمي في الكلام عليا، انا راني نظيفة بالله العزيز، راني من ال comptoir نغسل في الكيسان، نسيق، نسربي، بربي انا قداش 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 نجم باش يهبلوني sincèrement. ما عادش نسيت الشهرية يبلفطوا فيا، هذاك علاش نبلفط بالعاني. non، لازمكش تخمم هكا سليمه. Bon تنجم تكلم عارفك تقول له زيدك في الشهريه، ما تبلفتش. en plus normalement سي جلول يجيب personnel اخرين، واحد يتلها يسيق، واحد يتلها ب les toilettes، وانت juste ال comptoir. هذه كانت تقولها له الجملة هذه نتاع يجيب deux personnels اخرين، شوفوا شنو يعمل. تي هو قال لك القهوة ما عادش فيها مسوار. c'est normal ما عادش فيها مسوار، كيفاش تحب العباد تجي تشرب قهوة بحذاكم هنايا وانت يدك من الخيشه لماكينه الاكسبريس؟ تعرفني عزة؟ normalement تبدا لابسه بوندوات، عامله فولاره صغيرة تلم بها شعرك. شبيك عزة؟ ما لاباس عليه نخدم في تشيرنوبيل انا؟ oui. بس على نغطي فيه شعر، نحط فيه حاجة عليه، pourquoi؟ شعري خايب؟ pourquoi pas. شوفي سليم، هي قهوتنا بطبيعتها مخلطه بالشعير وبالحمص، تزيد مخلطه بالشعر، c'est trop بصراحة. اما انا شاكك فيه راهو مذرح، راهو هكا عاطي هكا على امه كلبه عربي، وزايد انا المرة اللي فاتت انا قلت له شر بشوية شر، وهو هرب يجري حط بعضه. هذاك ال croisement des races. اي هذاك ال croisement des races. des races. croisement des races هذاك. وانا ساعة سامح الله، شنو croisement des races؟ فازة في الكلاب، يجيبوا مثلا حمار وحشي zèbre المخطط، ويجيبوا انثى بيتبول ويحطوهم مع بعضها، يجيبوا كلب ينبح ويصفكم même temps. هذايا اللي عاملها جعفر شر، هذايا عنده كلب الرقبة نتاعو طولها يجي 3 متر وما ينبحش، هكا يعمل هكا ياكل لهم في العنبه، ظهر لي بو زرف. المرة اللي فاتت ما هزيته لل vétérinaire. شنو؟ vétérinaire. vétérinaire. تي هذا اللي معناتها لاهي بالحيوانات، هو اللي زرق لهم. يحكم في الحيوانات الكل. يحكم فيهم الكل. حصيلو انا دخلت ال salle d'attente. هكا حيوانات هكا حيوانات يا خويا، وقعدت نستنى في ال salle d'attente لين دخل vétérinaire هذاك نتاع الحيوانات، عمل هكا وعيط، دخل الكلب الداخل ودخلت انا معاه، قال له assieds-toi. قعدت انا، قال لي مش انت الكلب؟ قلت له نخرج استناه. قال له ترى عمل الكلب ياكل. ال vétérinaire. كلبي عمل له يا خويا، وجهه لخلق ال vétérinaire. مش فاهم. خزر لي. قال لي روح بيه، روح بيه. ايش طلع عنده يا ولدي؟ اجرك على الله. ايش طلع عنده؟ يا خويا خلوني نبكي، خلوني. صلي على النبي. سيبوني، خلوني نبكي. راهو غاطي عشاك طلعت له كعبه schizophrène. اوه، schizophrène مرض خايب برجوليه يا ودي. يكبش في الكلب في 24 ساعة يموت. كرك لقحته في فتحه باستور ولا در شنو. هون عليك يا مرشد، شبيك؟ اخي انت ناوي تكسبه ولا تبيعه؟ مانيش ناوي نكسبه انا. مرشد بقت ونهار لحد الواحد دغفه في ولا بالرسم. اي هذاك باش نعمل انا، نستنى لين ال schizophrène نتاعو هذيك تتفش وترجع لهنا، فهمني، ننظفه ونقربته ونسك. اي توا سميتوش؟ باش نسميه تو؟ هو عنده schizophrène ولا نسميه؟ ما تنجم تبيعه ولا ما تسميه. باش نسميه اسم عربي ولا سوري؟ يا ولدي انا عربي ما عادش تمشي تو كاسامي العربي تو في الاسواق، يلزم اسم سوري. انا عندي اسم طلياني. طلياني هاي. متفرج في مسلسل بطل نتاعو كلب في الريونو اسمه Le larme di cane. شنو Le larme di cane؟ دموع الكلب. اسمع، والكلب تعرف ايش اسمه؟ شو اسمه؟ فرانكو. فرانكو هذه خاطتني. انا اعطيني كاس بيتبول، كاس لوت بي. شنو؟ كاس لوت بيل. شنو؟ لوت. كاس طلع له schizophrène عداه الكلب هذا. كاس لوت بي. ليت بول. فهمت؟ لكن البنان والحليب لوت بي ليت بول ليت بيل بلوت. اي قول بيل بول. بيل جيبسون. قول بيل بول. اي علاش بيل بلوت؟ حنافي طاولتنا فارغه. تفضل اقعد. تروح بازقه عايش. وانت جاني من بعد. حاجتي بيك. زوج. صح شريبتك حنافي. يعطيك الصحة عايشك. اعطيني مفتاحي عايشك. مش عندي. عند شكون؟ عند المالكي. اي وينو المالكي؟ يقولوا يهز. كالعادة، اش تعرف المالكي نهار يجي و10 لا. عم جلول عيط سي شعبان اللي في الاصل قهواجي هذاك. بربي؟ هاي عيط له باش يعاوننا شوية على الحركة. يعيط لشعبان ما يقول له جي فيسا. معرفش عليه كان هنا. يا شعبان. ايوه جميل. اعطيها المفتاح. في مفتاح. ربي يستر من الليلة. مرة تبيع مرة تسربي، ان شاء الله ما يطردكش ليلة 27. ان شاء الله bonne chance. صح شريبتك. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. تنهد يا سي المستاري، ما تخليهاش في قلبك. حنفنا. oui. اسمع، قهوتنا ديما احنا بالحمص هكا والزعتر. لا تبدل شيء. تبدل شيء. شعبولة. ايوه سلام. شنو باش تبيع سني في العيد؟ سنة عندي سلعة très exceptionnelle، عندي قصايد شعرية وعندي رسالات غرامية جاهزة. تعرف سلام لهم انت باش نهدي لك احسن قصيدة عندي.